هذه وردي وردي ها؟ محمد. السلام عليكم زبايننا الكرام متتبعينا ومتتبعين صفحة بازار الأميرات رقم 2. جبنا لكم اليوم تريكو تاع بنات، تريكو تاع اولاد، بضاعة ما شاء الله tissu ربي يبارك. ال prix 35000 ثلاثة ب 100000 في بازار الأميرات. بارطاجينا ال live خالتي، بارطاجينا ال live maximum، وكاينة بضاعة ربي يبارك. والسومة 35000 ثلاثة ب 100000 في بازار الأميرات، بضاعة ما شاء الله، سلعة ربي يبارك، ال quantité كاينة ما شاء الله. بارطاجينا ال live، افتحنا شوان طلعنا معه فوت معليش. بارطاجي زاكي. تحت تحت. هيا خوتي بارطاجينا ال live، راه كاين كريتو تاع بنات وتاع الاولاد 35000 ثلاثة ب 100000 موديلات ربي يبارك ما شاء الله. tissu ثاني ما شاء الله. السلعة هذه متوفرة في بازار الاميرات رقم 1، وكذلك متوفرة في بازار الاميرات رقم 2. هاي ليك tissu ما شاء الله، tissu ربي يبارك. les tailles فيهم حتى 12 سنة، من عامين حتى 12 سنة، بضاعة ما شاء الله. سيدرا السلام عليكم. وعليكم السلام الاخت، مرحبا بك، اهلا وسهلا بك. بارطاجيونا ال live معكم. كاين هذا الموديل ثاني ربي يبارك، tissu ما شاء الله. ال prix تاعو 35000 ثلاثة ب 100000. فيهم بزاف les motifs وفيهم بزاف les modèles وثاني فيهم بزاف les couleurs. ال prix 35000 ثلاثة ب 100000. طاقيونا احبابكم، خبرونا جوارينكم، خبروا la famille. هاي لك السومه وال quantité، سلعه ما شاء الله. املي بالله السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك. بارطاجيونا ال live خاوتي، دعمونا بال partage. و même راه دخلتنا بضاعة ما شاء الله في طابق ملابس الاولاد وملابس بنات، وكذلك كاين جديد في ملابس النساء، كاينه بضاعة ما شاء الله. افتح لي les motifs ديالك موح. même tricot تاع الاولاد تاع 35000 ثلاثة ب 100000 ثاني راه متوفر ربي يبارك. دعمونا بال partage برك. اماني السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك الاخت. هيا خوتي بارطاجيونا live. سيدرا من فضلك كاين تاع التسنين، كاين اخت قلنا لكم من العامين حتى ل 12 سنة، كاين تاع الاولاد وكاين تاع البنات، فيهم بزاف les motifs، فيهم بزاف les couleurs. كاين هذه ال motif ثاني باهيه فيها les couleurs تاعها. حط برك، حط بو. هاي ليك موتيفات ما شاء الله. ال prix خوتي 35000 ثلاثة ب 100000، 35000 ثلاثة ب 100000. وكاين تاع الولاد وخا نوريكم. هاي اللي كاين هذا ثاني باهي، كاين هذا الموديل ثاني في simple ما شاء الله. عطونا رايكم في التعليقات، و même temps بارطاجيونا ال live وطاقيونا احبابكم او بارطاجيونا ال live معاكم. هاي ليك موتيفات ما شاء الله. ال quantité ثاني راهي كاينه ما شاء الله. هاي موتيفات عجب. ال prix 35000 ثلاثة ب 100000. même كاين تاع الاولاد تاع 35000 ثلاثة ب 100000. زيد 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 امو في بالك عمو كريم، كاين السلعة عمي كريم. وثاني باذن الرحمن باذن الله عز وجل الاسبوع الجاي ان شاء الله راه كاين جديد في طابق الاحذية. املي بالله ما شاء الله ربي يفتح عليك. حاج زين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام، تحياتنا الحاج يوسف. dédicace البازار الاميرات رقم 1، dédicace زكي بالعزوني القوة الضاربة. ربي يعاونك مجيد خويا، ربي يفتح عليك حاج زين، والله عليك وحشة يا خويا. بلغنا سلام لزكي برك. زكي بالعزوني. هاي ليك البضاعة ما شاء الله خوتي. السلعة هذه راه متوفرة في زوج محلات، بازار الاميرات رقم 1 وبازار الاميرات رقم 2. tissu ما شاء الله، les tailles تاعهم يبدا من العامين حتى 12 سنة. tissu ربي يبارك، راكم تجوا تشوفوا ان شاء الله. ال prix ماهوش غالي، 35000، 3 ب 100000. هاي ليك موديلات ما شاء الله، 35000، 3 ب 100000. نعتنا لكم لمحة برك، هذا مش وانت، نعتنا لكم لمحة برك، راه مازال كاينين motifs له quantité راهي كاينة ما شاء الله. جوزيف ما شاء الله، ربي يفتح عليك السلعة ما شاء الله، ربي يسترك ان شاء الله وجزاك الله خير. المهم هذا نتاع البنات راه كاين 35000، 3 ب 100000. وكان نعطيكم تاع الاولاد، روح شوف موح جبدنا تاع الاولاد منه. هامدي هامدي. قلنا لكم même الجديد راه دخل في طابق ملابس اولاد وبنات، راه جبنا لكم بضاعة ما شاء الله ورانا طرحناها، ما كفاناش الوقت باش نديروا لكم live، الله غالب. même تاع الاولاد راه كاين، هذا ثاني راه 35000، 3 ب 100000، فيه les couleurs وفيه les motifs وفيه les modèles. زيد ما ثاني les tailles تاعهم حتى ل 12 سنة. سيد هذا التريكو وحده بلا سروال، تريكو 35000، 3 ب 100000 تاع الاولاد وتاع البنات، 35000، 3 ب 100000. تحبوا تخيروا كيما حنا نقولوا زوج تريكوات تاع بنات وتريكو تاع اولاد، يطيحوا لكم 3 ب 100000. هاي اللي كاين موتيفات ما شاء الله، هم كاين مازال مح من العامين حتى ل 12 سنة. les couleurs كاين ما شاء الله. ال prix 35000، 3 ب 100000. زيد زيد موح زيد. اطرح بالكم موح. ماجد انا سمعت قلت لهم السمانه الجاية يكون طبق الاحذية ان شاء الله. ان شاء الله يوم غير نجيب لك سرج ما نضربوا live ان شاء الله هنايا ان شاء الله. ان شاء الله ما تقولش عمي صالح. والله راه يسمع عمي صالح، راه يشوف ال live، والله راه يشوف ال live. Concurrence انا خويا منافسه. هذيك هي منافسه وشريفه قلت. كاين هذا الموديل ثاني باهي تاع الاولاد، هذا راه فيه موتيفات ما شاء الله. واش لحقنا نوروكم هذا ثاني 35000، 3 ب 100000، 35000، 3 ب 100000 تاع البنات تاع الاولاد، 35000، 3 ب 100000. قال لك هكذا خوتي. المهم راه كاين بزاف les motifs، نعتنا لكم لمحه برك باش تعرفوا واش راه كاين جديد في المحل. كاين تريكوات هذم 35000، 3 ب 100000. و même عندنا جديد في طابق ملابس اولاد وبنات، وعندنا جديد كذلك في طابق ملابس النساء. هاي ليك هذم كامل 35000، 3 ب 100000. quantité راهي كاينه، خلي الزوال يلبس. ديروا لنا j'aime و partage على صفحة بازار الاميرات رقم 1، و j'aime و partage على صفحة بازار الاميرات رقم 2، و j'aime و partage على صفحة بازار الاميرات عين والمن سطيف. جزاكم الله خير والسلام عليكم.